السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبي بناتي أخواتي حبايب قناتكم قناة أم وطفولة. النهاردة حبايبي هنتكلم عن موضوع نزول ماء الجنين، وتعملي إيه لو حصل ونزل عليك ماء الجنين. من المعروف طبعا حبيبتي إن نزول ماء الجنين بيعتبر من أول علامات الولادة، والأمر ده بيحصل بشكل مفاجئ وفي أي وقت طبعا وفي اي مكان، وفي حاله انفجار كيس الحمل بشكل طبيعي عشان يحصل ولاده في اي وقت وفي اي مكان. فممكن تحسي بتدفق بطيء او مفاجئ للسوائل ومش هتقدري توقفيه، وممكن ينزل ميه الولاده قبل ما تروحي المستشفى او المكان اللي هتولدي فيه. لو كان في احتمالات لولاده مبكره فممكن يحصل نزول الماء بشكل مفاجئ، ولكن في اغلب الحالات من الطبيعي نزوله لو كانت الامور طبيعيه اثناء المخاض او اما تحسي بطلق الولاده وقبل نزول الجنين. هنتكلم في موضوع النهارده يا بنات عن ايه هو ماء الجنين، وهتحسي بايه لما ينزل ماء الجنين، وايه هي علامات نزول ماء الجنين، والفرق بين الافرازات المهبليه وماء الجنين، وايه اللي لازم تعمليه في حاله نزول ماء الجنين، وامتى تحصل الولاده بعد نزول ماء الجنين، وايه اللي ممكن يحصل لو نزل ماء الجنين قبل ميعاده الطبيعي، يعني قبل ميعاد الولاده، وايه اللي ممكن يحصل لو منزلش ماء الجنين من نفسه. تعالي نشوف مع بعض موضوعنا النهارده بالتفصيل. اول حاجه ايه هو ماء الجنين؟ من المعروف طبعا ان ماء الجنين بينمو داخل كيس من السوائل اسمها الكيس السلوي او الكيس الامنيوسي، ولما بيكون الجنين خلاص جاهز للولاده بينفجر الكيس وبينزل الميه عن طريق المهبل، وممكن ينزل ماء الجنين قبل ما تروحي المستشفى، ولكن زي ما قلنا في الغالب بينزل اثناء المخاض. وفي بعض الحالات يقوم الطبيب المعالج بفتح الكيس السلوي علشان يحفز او يسرع المخاض وينزل ماء الجنين. ونزول ماء الجنين لا مش امر مقلق خالص حبيبتي على الاطلاق، وما يستدعيش انك تقلقي الا لو حصل ونزل قبل في الاسبوع ال37 قبل ما الجنين يكمل، ونزوله قبل كده معناه زيادة فرص حدوث ولادة مبكرة. طيب السؤال اللي بعد كده، بتحسي بإيه لما بينزل ماء الجنين؟ في حالة نزول ماء الجنين من المهبل بتحسي بإحساس خفيف إن في ثقل أسفل البطن، وبعديه هيبدأ نزول قطرات أو تدفق بطيء للمية مش هتقدري تتحكمي فيه او توقفيه. ممكن حبيبتي ما تحسيش باحساس انفجار الكيس فعليا لانه ما بيكونش مصحوب باي الم، وعلشان كده فإن العلامة الوحيدة على انفجار الكيس هي نزول قطرات المية أو مية كتيرة، بيكون مية دافية وما بتوقفش زي ما قلنا، بتكون عديمة اللون وعديمة الريحة كمان. وفي بعض الأحيان بيكون ماء الجنين مصحوب بريحة حلوة، يعني ريحة عادية ملوش ريحة كده، بيكون مش ريحة منفرة. السؤال اللي بعد كده هي علامات نزول ماء الجنين. اول حاجه بتحسي بفرقعه خفيفه. ايه هي الفرقعه الخفيفه؟ زي صوت الغازات كده في البطن، وهتكون بعديها متبوعه طبعا بعديها بقطرات او تدفق بطيء من الميه، وهيكون في بلل غير عادي في ملابسك الداخليه، وما بيكونش زي ما قلنا له ريحه او مش بيكون له ريحه كريهه. السؤال اللي بعد كده، ايه الفرق بين الافرازات المهبليه وماء الجنين؟ ماء الجنين او السائل الامنيوسي بيكون سائل زي ما قلت عديم اللون والرائحه، لكن الافرازات المهبليه للحمل بتكون كثيفه القوام، بتكون ناعمه. لو مسكتيها او لمستيها هتلاقيها انها ناعمه غالبا، بيكون لونها مائل للون الاصفر كمان او ابيض، بيبقى شبه السائل اللي ممكن ينزل في فتره التبويض اللي هو زي زلال البيض كده، لكن بيكون اتقل في القوام بس. طيب السؤال المهم، ايه اللي ممكن اعمله لو نزل ماء الجنين؟ بمجرد طبعا حبيبتي انه ينزل ماء الجنين بيكون طفلك معرض للخطر العدوى الجرثوميه، وعشان كده لازم انك تتجنبي اي شيء ممكن يؤدي لدخول البكتيريا للمهبل. يعني ما ينفعش بعد نزول ماء الجنين قابله او حد من الامهات او الجدات يكشف عليكي كشف نساء بالايد، طبعا لا، غلط كده خالص. ولازم تتواصلي طبعا مع طبيبك فورا على الطبيب اللي بيتابع حالتك، خصوصا في حاله نزول ميه لو كانت لها ريحه كريهه او يكون لها لون ويكون لونه مائل للاخضر او يكون في نزول دم.
يبقى في الحالة دي أول ما ينزل ماء الجنين لازم اتصال بالطبيب، ما يكونيش أي إجراء تاني خالص. السؤال اللي بعد كده، إمتى يبدأ المخاض بعد نزول ماء الولادة؟ معظم النساء اللي بيحصل تمزق عندهم للكيس السلوي قبل 12 ساعة من بدء المخاض بتحس بالانقباضات الأولى من بداية نزول المية، في حين إن البعض الآخر ممكن في 24 ساعة ممكن تحصل معاهم انقباضات خلال 24 ساعة من نزول ماء الجنين. فلازم لو ما حصلش ولادة خلال 24 ساعة فلازم وضروري الطبيب يتدخل في الأمر، وممكن يستخدم طلق صناعي لو شاف الامر ده طبعا اصلا، لان الانتظار اكتر من كده هيكون في خطر على حياه الجنين. السؤال اللي بعد كده، ايه اللي يحصل لو نزل ماء الولاده قبل ميعاد؟ قبل الاسبوع 37 من الحمل لو حصل ونزل ماء الجنين او السائل الامنيوسي قبل الاسبوع 37 من الحمل، فالامر ده بنسميه تمزق الاغشيه المبتسر، يعني طفل المولود سابق لاوانه، يعني ولاده مبكره. وبيكون ليها اسباب كتيره واهمها هنتكلم عنها دلوقتي. اول حاجه، تكون الام مصابه اصابه سابقه بتمزق الاغشيه، تمزق سابق لاوانه زي ما قلنا في حاله الحمل اللي قبل كده، يعني حدوث ولاده مبكره قبل كده. الحاجه السبب اللي بعد كده يكون في التهابات في اغشيه الجنين وما تعملش معاها الطبيب المعالج بشكل صحيح. كمان لو حصل معاكي نزيف مهبلي خلال الثلث الثاني او الثالث من الحمل. كمان سبب التدخين اثناء الحمل. السبب اللي بعد كده نقص وزن الام بسبب سوء التغذيه واهمالها للغذاء الصحي السليم، وما بتهتمش بالمكملات الغذائيه اللي نصحها بيها طبيبها. في حاله لو كان عنق الرحم قصير او كنت عامله ربط لعنق الرحم قبل كده، في الحاله دي حبيبتي بيقوم الطبيب المعالج بتقييم الحاله ليكي وللجنين، ممكن يحدد وقت ولادتك، وقت الولاده المناسب ليك. نيجي للسؤال الاخير، ايه اللي يحصل لو ما نزلش ماء الجنين من تلقاء نفسه؟ في بعض الاحيان ممكن يقوم الطبيب بفتح الكيس السلوي زي ما قلنا من خلال تمزيق الاغشيه، وده عن طريق تمزيق الاغشيه بشكل صناعي علشان يحفز او يسرع المخاط. والاجراء ده بيتم باستخدام خطاف بلاستيكي رفيع كده او قفاز طبي بيكون له نهايه مدببه عشان يعمل الطبيب فتحه صغيره في الكيس الامنيوسي، وده هيسبب في نزول الميه وفي نفس الوقت مش هيسبب اي مشاكل للجنين. وبكده حبيبتي اتعرفنا مع بعض عن كل شيء بخصوص ماء الجنين او نزول السائل قبل الولاده. واي استفسار ما تنسيش تبعتيه على القناه، وربنا يقدرنا ان شاء الله وارد على اسئلتكم. وبتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو. ما تنسوش حبايبي لايك للفيديو، وما تنسوش اللي مش مشترك في القناه يا ريت يشترك ويفعل الجرس عشان توصلوا كل الفيديوهات الجديده. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.